شو بكون؟ شو في؟ ليش خايفين؟ ليش هيك حالتكم؟ إذا قطر خسرت 2-0 مع الأكوادور، نحن شو رح يصير فينا مع الأرجنتين؟ لك انتم مستقلين بالمنتخب السعودي؟ منتخب السعودي عنده حارس العويس، والمهاجمين عندك صالح الشهري، عندك سالم الدوسري. والله سالم الدوسري يخلطهم خلط. هدول عندهم دي ماريا، عندهم ميسي. بتعرف شو يعني ميسي؟ شو يعني دي ماريا؟ وشو يعني ميسي؟ انتم مستقلين بالمنتخب السعودي؟ والله والله لا تصير مفاجأة ما حدا يتوقعها. يعني برأيك بصير في شي مفاجأة؟ اكيد رح يصير مفاجأة ورح نفاجئهم. طب برأيك شو الخطة؟ أنا شو الخطة؟ سهلة، ما حيحضر المنتخب المباراة. صدقتوا؟ صدقتوا؟ والله بإذن الله رح تصير مفاجأة، والمنتخب السعودي حيعمل مفاجأة بهالمباراة. حتى لو خسر المنتخب السعودي، نحن وراء المنتخبات العربية كلها، السعودي والقطري والمغربي والتونسي. حتى لو خسر المنتخب السعودي وخسر كل مبارياته، وكل المنتخبات العربية كلهم خسروا وكانوا هن وطلعوا من دور المجموعات كلياتهم، نحن مع المنتخبات العربية بإذن الله. وإن شاء الله رح يصير مفاجأة، ومنتخبات رح يقدموا شيء تكون مفاجأة المونديال بإذن الله. يلي بده يتحدى هي الحارة من قدها، في مين بيحمي الدار بالحق يصون حدا. أهلين حياتي. والله قاعد مع الشباب. عم بتفرج على مباراة، عم بتفرج على مباراة لسه ما بلشت، بقيان دقيقة، ها رح يبلش المباراة يعني. بلشت. يلا ان شاء الله، ان شاء الله بيفوزوا. لا برياحة ان شاء الله. يا حرام، حرام عليك. كانت هذا. والله حرام الهجمة ضاعت، حرام والله. كلهم من الهجوم. يلا صفر يا حكم، يلا صفر يا حكم، صفر. صفر. الله. لحظة لحظة شوي بس بس. صاحبي خلصت شو؟ اكيد انت يعني، هو في اغلى منك، اكيد انت. لا ما في مقارنة، ما في مقارنة. سلام شباب، سلام. هجمة مرتدة لمنتخبنا الوطني. محمد كنو، كنو من الامام للامام للامام الى سالم الدوسري، سالم الدوسري يلعب عرضية صالح الشهري، صالح الشهري يتقدم، صالح، صالح يعطي سالم، الله هدف! الله عليك، الله عليك، الله عليك يا سالم، الله عليك منتخبنا الوطني، الله جول، الله عليك يا سالم، الله عليك يا سالم، يا الله. بيبي بيبي فرنانديز، long pass، كريستيانو رونالدو، كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو، جول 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 جول، fantastic جول جول كريستيانو رونالدو. يا كاس العالم احتفل من بعد كل هذا الصبر، واليوم معناك اكتمل، مبروك انت في قطر. يا كاس العالم احتفل من بعد كل هذا الصبر، واليوم معناك اكتمل، مبروك.